بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. ما شاء الله جميل. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله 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 تحسين ما شاء الله يا أستاذي ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله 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 صلى الله عليه وسلم. وكان الله بكل شيء عليما. الله الله الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله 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 ما شاء الله. حزنت القلوب حركت القلوب ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صلى الله على حبيبه صلى الله عليه وسلم. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الله سبحان الله، الحمد لله، والله أكبر. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الله الله، أحسنتم أحسنتم، ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. الله الله الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. أيوة ما شاء الله. وأعد لهم أجرا كريما. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله الله الله، جميل جميل، أحسنتم أحسنتم، ما شاء الله، حزنتم. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله الله، صلى الله على حبيبه. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله شعشاي، ما شاء الله. اذكروا الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. الله الله الله، حزنتم حزنتم، ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم الله الله الله. ليخرجكم من الظلمات إلى النور. أيوة ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. الله الله الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. زدنا يا شيخ زدنا.
يا أيها النبي. أيوة ما شاء الله، صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي. الله الله. إنا أرسلناك شاهدا. حقا ما شاء الله، حقا. أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. صلى الله عليه وسلم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. الله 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 الله. وداعيا إلى الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله على حبيب صلى الله عليه وسلم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. الله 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 الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله الله الله. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أيوة ما شاء الله، جميل جدا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جزاك الله.